السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا الكرام، مرحبا بكم في قناة المطبخ الصحي التقليدي. اليوم إن شاء الله جيت نشارك معكم الوصفة الصحية اللي مفيدة في هذا البرد هذا، وتغلي تقريبا كل شيء راه كيعرفها وكيصاوبها، ولكن ضروري كيكون شي واحد اللي ما مقتنعش بها ولا ما سامحاش ولا شي حاجة يستفد. يعني انا بعد هاد الكرموس، التين مع الزيت ما كيخطاش دائما عندي. وخصو يكون في كل بيت، والصغار والكبار. ولكن هاد المره انا ضفت ليه واحد المكون اخر اللي غادي يذوق قوه وافاده. هانتوما عندي هنا هاد الكرموس، ما تشريوش ديك الكرموس اللي كتبان لكم فيها واحد المنظر زوين اللي فيها هذيك البيوضيه اللي كيديروا لها بحال شكل ديال الطحين، حتى هذيك راه خص ديك الماده تمسح. انا ما عرفتش شنو هذاك، واش طحين ولا شنو هو. وكاينه وحده هذيك اللي كتكون زوينه، راه كتباع في المارشيات لي سوبر مارشي الكبار، داكشي هذيك راها كتكون فيها مواد حافظه باش ما كتدارش الدوده، باش غادي خذوا بلديه عاديه. هذه رانا مسحتها باش كتبان لكم هكذا بريو. هذه راه غير العاديه، يعني من عند الفلاحه كتاخذوها. جبتها مسحتها، درت من يدها هكذا شويه فزكتو بالماء، وكنمسحها حبه بحبه، وكتنقى من الداخل باش الا كانت شي سوسه ولا شي دوده ولا شي حاجه كتحيدوها. هانتوما شوفوا، يعني هكذا كلها انا كنحلها بالموس. وهذه انا راه رطبه، اللي كانت عنده شويه قاصحه يبخرها غير شويه، ما يخليهاش بزاف، غير بما ترطب. لان هذا هو اللي المهم. انا عندي هكذا رطبه، يعني ما بخرت على والو. هذا هو المكون اللي قلت لك غنضيف لهم. هنا عندي الزعتر، وهذا هو فليو. هذا راه فليو حتى هو، يعني اللي كنت خايده في الصيف و سالي بدايات الصيف كتجيبوه تيبسوه تفركوه. هانتوما يا عندي مغربل من الغبره ديالو. هذا الزعتر، وكلهم ديال هذا العام هذا انا خديتهم طحنتهم. هذاك الزعتر وهذا فليو ما طحنتوش، لان فليو نتوما الوريقه ديالو رقاق. واللي سحوت غير شويه بيدي، حكيتو بين يدي. دابا غنهز كل وحده غنحلها وغندير فيها شويه ديال الزعتر وشويه ديال الفليو. هذا هو المكون اللي قلت لكم انا ضفتو، هو فليو. لان فليو سخون، والزعتر كتعرفوا الفوائد ديالو كرفع المناعه. ومع فليو يعني يعطي واحد الحاجه اللي يعني غتكون مفيده للجسم ديالنا. البرد والناس اللي كتجيهم هذا الكحه، يعني السعله. ودابا هذا الفصل اللي كيكون فيه الناس الزكام بزاف، كتاخذوها في الصباح 3 الحبات في كل صباح، واخا الانسان ما يكونش مريض. وبالاضافه لهذا الناس اللي عندهم نقص فيتامين دي، هذه راه مهمه. يعني راه ماشي ضروري غتكون في المرض، راه هذيك وقايه ومهمه بزاف. خصها تكون في اي بيت، كاينه تكون في الكوزينه هكذا، والانسان في الصباح ياخذ ديك الحبات 2 ولا 3 وياخذهم. شتا انا كنعمر فيها الزعتر وفليو، وغنبقى هكذا حتى نعمر القرعه ان شاء الله. انا علاش سمعت الفيديو كنت صورته، يعني فاش جبت الزيت جديده، غير ما شحال هذه ما نزلت، راه يعني غبت واحد المده طويله. لان القناه ما كتشجعش، مشاهده قليله وهذا داكشي علاش صافي كنحبس. ولكن كنقول نخليها يعني الاستفاده ضروري. شي واحد غيقلب ويجبر شي حاجه اللي يستافد منها، هذا هو الاهم. هنايا ضفت زيت البلديه، هذا راه زيت جديد، هانتوما تشوفوا تبارك الله كي دايره. وملي كتخوى هاد القرعه كتولي عاوتاني نفس العمليه، كتعمروها. ولا عندكم 2 قراعي، عمروا 2 قراعي في مره. وهاد الزيت راه فاش كتهزوا ديك حبات الكرموس راه كتهزوه فيها الزيت، يعني كتستافدوا من جميع النواحي. هذه هي الوصفه ديالنا، نتمنى زعما تنال اعجابكم. واللي كان ناسيها ولا غافل عليها ينوض يوجدها، وبصحه والراحه. دمتم في رعايه الله وحفظه. الى اللقاء في فيديو ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مره اخرى.